وشعوذه. اليوم معنا البالون دور، الهرقاوي الذهبي، الفائز بجائزة افضل هرقاوي في المغرب 2026. تفوق على ذاك خونا اللي كان باغي يسجل الكامب نو، صور دري مغربي خدام تما بقى كيعاير فيه. هذاك خدا المركز الثاني، هذا تفوق عليه بواحد الفارق بسيط بسبب التصويت ديال الناس. نخليكم مع الانجاز ديال هاد خونا هذا. وشوفي، انا شفتك من بعيد وشفتك باللي قاعدة مع هذا، ولكن هذا واحد شوية خايب، خاصك تخليه وتجي معايا. English. English؟ واخا تعطيني النمرة ديال صاحبتك. Bro, say English. I don't know. واخا تعطيني النمرة ديالك، النمره، النمره. ليش ما سمعت؟ انت شو كي دايرة راسك الدحشه؟ شوف، ترى كاين شي بنادم كيدايرو بحال شي دعوشه. So first of all, I want to speak with the couple that was sitting innocently out there, and I hope my video reaches you because we live in a very small world. So I don't know if it's your girlfriend or sister, but he was basically harassing that girl, and he told her to go with him because you're too ugly. And then he gave you the mic and he asked you for the number of your girlfriend. And then when you both couldn't understand what he was saying, he both called you donkeys, which is دحوشة. It's kind of animals that drags heavyweights. So if you want to sue him or anything, we are on your side. We do not support such behavior. Unfortunately, this guy is Moroccan, but he does not represent Moroccans, not by mentality, mindset, respect or hospitality. دابا غندوز ندوي مع الهرقاوي. انا ما غاديش نتنمر لك على وجهك لانك انت كتبقى خليقة ديال الله، ولا تنمرت عليك كنولي كنعيب الخلق ديال الله وكندخل في الشرك. ولكن بيني وبينك وبيناتنا حنا كاملين دابا بالدارجه، سير وقف اخويا قدام المرايه، شد شوف وجهك وشوف هذوك الناس اللي كتقول عليهم خايبين وكتقول عليهم دحوشه. الا تستحي انك بهذاك الوجه وبهذيك الحسنة ديال الشماكريه واقف كتقول عليهم دحوشه؟ غير بيني وبينك وبين وجهك. Donc باش ما نطولوش على الناس، قول لنا من بعد ما فزتي بال ballon d'or ديال اكبر هرقاوي في المغرب، باش كتحس؟ شنو تبغي تقول لوالديك اللي ما كانوش مسالين، ما عطاوكش وقت، ما رباوكش باش تقدر تخرج تهز الميكرو عند الناس، ما داروا لك والو وتجلس كتسب فيهم؟ شنو تبغي تقول لوالديك اللي ما رباوكش؟ وباش كتحس من بعد ما درتي داك الفيديو وعايرتي دوك الناس اللي ما داروا لك والو؟ شنو العظمة اللي انت كتحس بها؟ لان هرقاوه يكونوا كيديروا بعض الحركات الغبية وكيحسوا بشي عظمه. قول لنا باش كتحس، انا بغيت نعرف انت باش كتحس دابا من بعد ما عايرتي دوك الناس. اخر حاجة في الاخر اخي الهرقاوي، قلتي الا بغيتو ديروا الفلوس، دابا انت غتورينا حنا كيفاش نديروا الفلوس. انت ما لاقي خدمه، ما لاقي ما يدير، خارج تسب في الناس ما داروا لك والو بميكرو، انت غتورينا حنا كيفاش نديروا الفلوس. لا حول ولا قوة. ما غاديش نتنمر لك على اللهجة اللي كدوي بها لان ديك المدينة اللي انت جيتي منها فيها الرجال. واخر حاجه، هز داك الميكرو وسير عند شي طالياني، شي مافيوزي كله شامات وجالس مع شي ساطا ديالو شي غليظه، ودير مع هذاك الضحك وشوف واش ما يعفطش لك على راسك. حتى تما كتختاروا هاد الدراوش، كتحقروا عليهم، فهمتي؟ كتختاروا هاد الدراوش. سير عند شي الباني، سير عند شي ودير مع داك لما نخراو عليك بالضحك. الهرقاوي اللي ولدك كتشوه بالمغاربه، يلا سير. تفو.